يا سوري، يا قرن، يا مقرن منك إله، اسمعوني منيح. أي سوري بيغلط مع اللبناني أو بالجيش اللبناني ما حيشوف شي طيب. فرجوني بعد حدا يغلط بالجيش اللبناني وبالشعب اللبناني، والله لفصفص فصفص مثل عظام الدجاجة. فوتناكن على بلدنا، شغلناكن، عطيناكن فرص، وما فيكن خير. بالآخر طلع ما في خير، ما في خير معكن. ليش؟ انتو من شو مصنوعين؟ انتو بشر ولا شي تاني؟ شكلكم من الاشياء التانية انتو. ليه هيك؟ ليه هيك؟ ليش؟ وبعدين عم تتمرجلوا علينا. روحوا تمرجلوا ببلدكن حبيبي منك إله، فهمتوا؟ ما تتقاووا هون على اللبنانية، أحسن ما ندعسكم بأجرنا. أكيد هذا الكلام مش موجه لكل السوريين، بس اللي عم يحكوا كلام بذيء واللي عم يغلطوا بحق الجيش اللبناني والشعب اللبناني. حكم.